ونفور
سانية الخروج في قصة ثانية الخروج وأبي عمرو في النورين مستحيي المرج وأبي حسن في العلم توفى بصحائب الخروج وفى بسحائب الخروج وعلى الصدقين وأمهما وجميع الآل المنتلج وعلى الأصحاب بجملتهم بذلوا الأموال مع الهمج بذلوا الأموال مع الهمج وعلى أتباعهم العلماء بعوارف دينهم البلد واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب لأكون غدا في الحشر نجيب واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب لأكون غدا في الحشر نجيب واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب واختم عملي بخواتمهم لأكون غدا في الحشر نجيب لأكون غدا في الحشر نجيب يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج الله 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج ننتقل بكم ومعكم إلى الفقرة الأخيرة في هذه السهرة وهي مجموعة قصائد سلامية في مدح البرية بصحبة المجموعة. موفقين ان شاء الله. كملها النبي ومشارك. ها؟
قصدتك يا خير الورى فاسمع بعبدك يرى منك الجمال تكرما الله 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 قصدتك خير الورى فاسمح بعبدك كالجمال تكرما فالدمع قد سار إني أتيتك تائبا تدعونني مستغفرا عند الحبيب الأكرم فأنا حقا أوفرا الله الله مقامك محمود يا نور النعيم أنت محمد رب السماء أعطاك حوضا وكوثرا يا رسول الله يا حبيب الله
شاء الله.